خير. أنا الحين والله ما لي خلق أروح الدوام، بس يلا عاد شو أسوي؟ أهم شي الفلوس. يلا يلا الحين بروح أبدل. ما أدري أخذ أي لبس. أوه والله هذا اللبس حلو، خليني ألبسه، أول مرة ألبسه. أوكي الحين بطلع بروح أقعد جوري. يلا قومي جوري قومي. صباح الخير، شنو في؟ وراك مدرسة بسرعة، مالي خلق. بسرعة قومي. اوكي بروح ابدل. قلتلك قومي. زين ترى انطرت في السيارة بسرعة. يلا الحين بروح انزل. بابا وين السيارة؟ مو قلت انت فيها؟ يو صح، نسيت السيارة برا، الحين بروح اجيبها. اوكي يلا جبتها. يلا خلنا نروح. المدرسة قريبة والله، عاد ما ادري. اوكي يلا بسرعة بابا لا تتأخر. اوكي يلا الحين بنروح. عندي جديد. يلا وصلنا، انزلي. بابا المكان حيل انه فاضي، اقول انزلي. اوكي بابا لا تروح بليز، خلني معاك. لا راح اروح. بابا راح، الحين شنو اسوي؟ خلني اروح. كذا الابلات مو موجودين والاستاذة موجودة، خلني اروح تحت. الحمد لله ما في احد عشان اروح الاولى. الحين لازم انطر كل البنات يجون. اوف متى الاستاذة تجي؟ ينتهي لقيتها. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحين شنو اسماءكم؟ انا اسمي انتي شنو اسمك؟ انا اسمي جوري. وانتي؟ انا اسمي حوراء. وانتي؟ انا اسمي منار. وانتي؟ انا اسمي هيفا. اسماءكم حيل حلوة. الحين نبي وحدة تجاوب على هذه المسألة. أنا أستاذة. يلا يا جوري. أبا خلصت. شاطرة. الحين راح أعطيك نجمة أو درجة. لا أبي نجمة. درجة أحسن. أوكي خلاص أبي درجة. الحين بعطيك 5 درجات. يلا الحين بروح أعطيك. جوري زايدة 5 درجات. اوكي يلا الحين تقدرين تتفضلين. شكرا. بنات الحين والله تراني كنت في الحصة حيل عطشانة وجوعانة، ما ادري شنو كنت افكر لما كنت قاعدة ادرس، والله كان حيل عطش. حتى انا الحين بروح اشتري من المقصف. خليني اروح اشوف واشتري. ابي موز. الحين بروح اجيب فلوسي واروح اشتري.
يلا الحين بروح جبتهم بشتري. لو سمحتي أبي بطاط وتفاح. أوكي الحين بعطيك. تفاح أخضر ولا أحمر؟ أحمر. أوكي بطاط أخضر تفضلي. شكرا. الحين بروح أكلهم. يلا الحين باكله. بيت طعمه حيل حلو. مرة ثانية بشتري نفسه واجيب النوع الأحمر واعطيه أخوي. عاد ليش أخوي ما عنده مدرسة؟ ليش دايما ينام؟ خلاص عادي باكل تفاحة واروح الصف. يلا باكلها كلها. خلصتها باكل بطاط بروح أقطع. خلص. انزين الحين بروح انزل تحت. هذا مكتبي. خلني اخذ كتابي اقرا. خلني اسكره. يلا الحين خلصت الحصة. خلصت المدرسة. خلني اروح السوق. الحين بروح اقعد انطر الباص يجي يوديني البيت. اوف متى يجي؟ كاو جا. لحظة هذا وين رايح؟ هذا مكان ولا مرة رحت له. لحظة خليني أشوف. أصلا أنا وحيدة موجودة. لحظة وين رايح هذا؟ لحظة نزلني. ما راح أنزلك أنا خاطفك. لا نزلني. لا تعالي. لا وخر عني. وخر. وخر. وين وديني؟ وخر يا حرامي. وخر. انت وين رايح؟ وين هذا انعاش. الحين وين اروح؟ الحين وين اروح؟ خلني اروح هني اقعد. ما عندي احد. لازم اروح وما اوقف. الحين لازم اتسلق الجبل اشوف مكان اروح له. لازم اركب. اذا مشيت ما راح احد يجي ولا انقذ نفسي. لازم اركب. تعبت. لازم اركب. بقعد شوية بعدين اروح. بقعد شوية نص دقيقتين واروح. خلاص الحين بروح وما راح اوقف. هذا ماي المقصف. خلني اشربه واروح. حطيته بجيبي عشان ما ينكب. بلا هبل. ما راح اسوي كذي. انا الحين رايحة عشان انقذ نفسي مو عشان استهبل. بسرعة. اخيرا هذا المكان كنت اتمنى اني اروح له وما رحت له.
أوه ماي جاد، أول مرة أروح فيه، لازم أروح بيتي فيه. لازم أقول حق ماما كل شيء، راح أقول لها إني رحت وصار كل شيء. أوه هذا مكان من زمان ودي أروح له. خلاص المرة الجاية عشان أروح عند ماما بعدين إن أرجع. ممكن هذا بيتنا، والله ما أعرف شكله من فوق. خلي أمشيني كأنه هو هني، صح؟ أو لا؟ أيوة هذا هو، صح؟ أيوة هذا هو. بندخل المسبح. الحين بروح أدخل داخل وأقول حق ماما. يلا الحين بروح أقول لها ماما ماما ماما. جننتوني، أبي أنام ما في نوم ولا شيء، خلوني أنام. زين ماما بقول لك شيء. شنو تبين؟ تعالي بالصالة أو أقول لك شنو؟ زين بس ايش فيك انت شكلك تقعد تبكين؟ بقول لك القصة. اوكي شنو هي القصة؟ بعد ما قالت القصة شنو صار لها بعد ما خلصت وكذي وخلصت. يعني انتي لما جيتي نطيتي من المسبح؟ ايه اكيد لا والله. اوكي شو اسوي؟ بس والله انه حيل حلو، ودي لو اجرب نفسي بس ما ابي انخطف، بس ابي الروح هذا. انا رحت مجانا لانه هو بفلوس، لكن انا رحت مجانا لان كان مسكر، فانا جيت سلقت الجبل وتعبت. اوكي شات ندفع حق 3 اشخاص. اوكي يلا خلينا نروح. يلا ماما خلصت، يلا خلينا نروح. يلا. صح نسيت اقول لك شنو اليوم، ان ما اقدر اليوم انا عزبتكم على العشاء. ليش؟ يلا خلاص مرة جاية. اوكي يلا بروح هذا لبسي، وانا بروح البس لبسي وننزل